وخلال كلمة ألقاها بمناسبة افتتاح هذه الاجتماعات، أكد ممثل الجزائر التي ستستضيف هذا المؤتمر سعد زدارة أن هذا الاجتماع يعد فرصة هامة للتفكير والتشاور والاقتراح ولبلورة رؤى ومشاريع خادمة لميدان التدريب الفني والمهني، وكذا لتوجيه الجهود لتنفيذها على مختلف القطاعات، إلى جانب إنشاء المزيد من مؤسسات التدريب والتكوين المهني وتوفير الإمكانات والتجهيزات لتحقيق الأهداف المرجوة. نتابع. يأتي اجتماعنا الموقر هذا ليشكل فرصة هامة للتفكير والتشاور والاقتراح وبلورة مشاريع خادمة لهذا الميدان، وكذا لتوجيه الجهود النوعية لتنفيذها على مختلف القطاعات، سواء في التربية أو التعليم العالي أو التكوين المهني أو التدريب الفني، ولتكون ذات قيمة وأهمية في مشاريع دولنا الوطنية فترصد لها الميزانيات المعتبرة، وإنشاء المزيد من مؤسسات التدريب والتكوين، وتوفير كل الإمكانيات والتجهيزات لتحقق الأهداف المرجوة. وعلينا في نفس الوقت كقائمين على هذا الميدان ضرورة دعم النجاعة والجودة فيها والاهتمام بالتخصصات المتوافقة مع احتياجاتنا الأساسية ومع متطلبات العصر أيضا، وكذا زيادة تنويع الخيارات والإمكانيات والفضاءات وتسخير الكفاءات اللازمة ورفع قيمتها وتثمين جهودها. كما يستلزم علينا تنفيذ مختلف البرامج الإعلامية والترويجية التي تجعل التعليم والتدريب والتكوين الفني والمهني قطاعا جاذبا لمختلف فئات المجتمع وخصوصا الشباب، لنستفيد فعليا من هذه البرامج والإمكانيات. كما وجب علينا في نفس الوقت أن نوفر آليات وسبل مرافقة خريجي مؤسسات التعليم التقني والتدريب الفني والتكوين المهني في سبيل تنفيذ مشاريعهم، حتى لا تذهب جهود التكوين سدى أو تصبح عمالة لبلدان أجنبية. وهذا لا يمنعنا في نفس الوقت من الاستفادة من مختلف التجارب والخبرات الدولية لتطوير مشاريعنا وبرامجنا وآليات عملنا، لأن عالم اليوم يعيش حيوية عظيمة جعلت التكنولوجيا منه يتجاوز الحدود الترابية واللغوية والشكلية إلى التفاعل الذي يستفيد منه الجميع. أيها السادة الكرام، نتمنى لأشغال مؤتمرنا أن تحقق الأهداف التي سطرت لها، وأن ننجز ما يجعلنا نتقدم خطوات كبيرة في مسارنا الجديد، مسار التدريب الفني والتكوين المهني المتعلق بالتشارك العربي في ميدان التعليم والتدريب الفني والمهني. وسنسعى لتفعيل مختلف السبل التي تثمن هذه الشراكة الهامة التي ستستفيد منها جميع شعوبنا وحكوماتنا ودولنا، وسيستفيد منها العالم بحول الله عز وجل. في الختام، مرحبا بكم مجددا وشاكرين لكم تلبية هذه الدعوة باسم السيد الوزير الدكتور ياسين ميرابي، الذي حرص طول مسار هذا التحضير لأن يكون هذا المؤتمر مؤتمرا ناجحا، مؤتمرا في هذا المستوى من التفاعل والحضور. شكرا جزيلا لكم على تلبية الدعوة، ومرحبا بكم مرة أخرى، والسلام عليكم.